الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. حياكم الله أعزائي المشاهدين مع حلقة جديدة من دعاة على أبواب. ما زلنا مع تحريفات السيستاني في الصلاة، تحريفات السيستاني لهذا الركن العظيم في دين الإسلام وهو ركن الصلاة. من ضمن ضلالات السيستاني في الصلاة ان هو بيقول لك ما ينفعش ان انت تسجد على السجاده، لا حرام. امال اسجد على ايه؟ بيقول لك لازم تسجد على دي. هذه تربه اسمها التربه القربلائيه اللي عند السيستاني وعند الشيعه. التربه القربلائيه ديت مكتوب عليها محمد، الله، حسن، علي، فاطمه. لازم تسجد عليها، تحط اسم الله سبحانه وتعالى وبعدين تحط راسك عليه، ولا حول ولا قوه الا بالله. التربه ديت ان شاء الله هنعمل لها حلقه مخصصه. هذه التربه القربلائيه هنبين ان السيستاني بيقول حلقه مخصصه السيستاني والتربه. السيستاني بيقول لك ما ينفعش ان الشيعي يصلى الا بيها، يقول ديت بتنجي من عذاب القبر، هذه بتشفي، يعني مش عارف دي ازاي بتشفي، بياكلوها. السيستاني افتى شكله عامل مصنع تربه علشان يعني ينسب على الشيعه، بيقول لك دي بتتاكل، يعني انت لو شميت ريحتها الله المستعان. بيقول لك تاخد منها قدر الحموسه وتحطها تدوبها في ميه وتاكلها وتشربها، تعملها كده او تحطها مع اكل وتاكلها، ولا حول ولا قوه الا بالله. بيقولوا بتشفي من الامراض كما قال السيستاني، بتنجي من عذاب القبر، وكل ده هنبينه في حلقات قادمه ان شاء الله. السيستاني بيقول لك لازم تسجد على هذه التربه. طيب بيقول لك لو انت دلوقتي بتصلي وبتسجد وانت ساجد جه طفل صغير قام شايل التربه دي من قدامك، تعمل ايه؟ بيقول لك تخرج علبه السجاير من جيبك. والله يعني هذه كلام لصباح شبر، يعني انا ما استطعت ان انا اتي به لان حوالي 8 دقائق كلام طويل، ولكن هو موجود على اليوتيوب، يعني في محاضره ليه وبيشرح الرساله العلميه للسيستاني. بيقول لك تطلع علبه السجاير تحطها قدامك وتسجد عليها، ولا حول ولا قوه الا بالله. تسجد على علبه السجاير التي يعني بتعصي الله تبارك وتعالى بها، ولا تسجد على السجاده. والسؤال ايضا للسيستاني بيقول اذا اخذ الاطفال التربه اثناء الصلاه افعل ايه؟ قال لك لو لم يكن معك ما يصح السجود عليه ولو قرطاس، في الوقت ده يجوز السجود على السجاده او اي شيء طاهر لا دام خدوها منك. واحد بيقول له احنا نعلم ان السجود يكون على الارض او على مما تنبت الارض من غير المأكل والملبس. بيقول له بالنسبه لنبات التبغ يا سياده المرجع السيستاني، نبات التبغ هل الذي يستعمل للتدخين ما حكم السجود عليه وما الدليل؟ قال يجوز السجود عليه لأنه من غير المأكول ولا المشروب، مع أن التبغ ده لابد أن يخمر في خمرة، يوضع في خمرة من أجل أن يخرج بهذه السجائر. والسيستاني بيقول لك دخل السجائر في الصلاة. السيستاني اللي بيقول لك قول أمين في الصلاة يبطل الصلاة، دخل السجائر في الصلاة. يبقى دخل السجائر وطلع منها زي ما احنا هنبين دلوقتي، طلع منها أشياء أخرى كالتسليم، دخل فيها التسليم أيضا، طلع منها قول أمين، طلع منها انك تسجد على السجاد، ولا حول ولا قوه الا بالله. ايضا من بدع السيستاني في الصلاه ان بيقول لك ان في الركعتين الاخيرتين، وصراحه حتى نكون صادقين ده عند الشيعة كلهم، احنا عندنا مثلا في صلاه المغرب او في صلاه العصر او في صلاه العشاء، المغرب اخر ركعه او العصر او الظهر او العشاء اخر ركعتين، بنقرا الفاتحه فقط. لا، السيستاني بيقول لك سبح، قول مثلا سبحان الله والحمد لله والله اكبر، ولا تقرا الفاتحه. فهذا أفضل كما قال السيستاني، مسألة رقم 629 في العروة الوثقى أيضا، التسبيح أفضل من القراءة في الركعتين الأخيرتين سواء كنت منفرد أو إمام أو مأموم. في كتاب أقصد كتاب الصلاة أفعال الصلاة وما يتعلق بها، في المقصد الخامس أفعال الصلاة وما يتعلق بها، بيقول لك ما تقرأش الفاتحة في آخر ركعتين، قول سبحان الله والحمد لله والله أكبر. لازم السيستاني يحرف في دين الإسلام، لو ما حاولش يحرف في دين الإسلام يعني ما يصلح أن يكون شيعي، لازم أن يخالفوا المسلمين في أي شيء. السيستاني أيضا بيقول لك أنك يجوز أنك تؤجر رجل يصلي عنك. إزاي؟ أنت دلوقتي واحد شيعي تارك للصلاة، لا بيصلي ولا بيصوم ولا أي حاجة، قال لك يجوز أن هو يؤجر رجل قبل ما يموت، يقول له تعالى أنا عايزك تصلي عني، أنا ما هموت وما صليتش خالص، خد دلوقتي 3000 دولار مثلا وصلي عني مثلا ال 40 سنه اللي انا عشتهم، او شوف قد ايه. او لو مات ممكن اهله يجوا له ويقولوا تعالى احنا عايزينك تصلي عن ابينا، يأجر واحد للصلاه، سمسره وتلاعب في الصلاه. هنشوف الفيديو معانا الاولاني كما بينت في الحلقه الماضيه،
احنا مقدمين جائزة من شاشة صفا لأي حد يأتينا بمحاضرة للسيستاني، فما لقيناش الا صباح شبر وهو بيشرح الرسالة العلمية للسيستاني، ويعني الكلام اللي احنا بنقول ده بيشرحه. هنشوف دلوقتي المعمم صباح شبر وبيقول لك انك تستأجر شخص ليصلي عنك أيها الميت، أو تؤجر واحد يصلي عن الميت بتاعك. هيا بينا نشاهد هذا الفيديو سوي. يجوز استئجار شخص ليصلي عن الميت. كان الكلام في صلاة الاستئجار. هذا الشخص الذي يستأجر يشترط فيه البلوغ والعقل والإيمان، وأن لا يكون فعله ناقصا، بمعنى أن لا يكون له عذر عن إتيان الصلاة بشكل كامل. يكون بالغ، فلو فرضنا ولد عمره 12 سنة 13 سنة وخوش إنسان، فيه إشكال استئجاره لقضاء الصلاة. الأحوط أن يكون بالغا. طبعا العقل واضح، يستأجر مجنون لأداء الصلاة، هذا لا يدرك شيئا. كما يشترط أن يكون مؤمنا، يعني مواليا 12. لازم انك تستأجر واحد يكون موالي 12. الشيعي يبقى انسان مثلا ربنا يعافينا فاسق تارك للصلاة طول عمره بس غني معاه فلوس، يروح دلوقتي عاملين مكاتب دلوقتي عزيزي المشاهد، يعني في ايران وفي العراق عاملين مكاتب، المكتب مخصص اكنهم بيبيعوا طماطم، ولا حول ولا قوة الا بالله. الصلاة اصبحت في دين الامامية كالخضروات، اكنه فاتح محل خضروات، مكتب وواحد قاعد عايز ايه. انا ابويا مات بقاله سنتين وكان تارك للصلاة حوالي 10 سنين، فعايزين واحد نأجره يصلي عن ابويا. طب هتدفع كام؟ مثلا هدفع $1000. لا ده كده $1000 للسنة الواحدة. طب خلاص انتوا عايزين قد ايه؟ خلاص هيتفق على المبلغ، وبعدين يقوم بعد ما يدفع المبلغ يجيبه يقول له تعالى صلي. طب انت متأكد يا شيخ ان ده هيصلي عن ابوك؟ انت هل يعني انت تظن ان الشيعي اللي انت اجرته واديته الفلوس ده هيصلي عن ميتك؟ ولا واحد غني ومعاه فلوس وما بيصليش خالص يدفع مبلغ لبعض الشيعة ويقول لهم لو انا مت صلوا عني الصلاه اللي انا ما بصليهاش ديت؟ دين ايه ده يا الشيعة؟ يعني دين ايه ده؟ كل واحد هيحاسب عن نفسه. دين ايه ده اللي بيقول لك اجر واحد للصلاه؟ يعني واحد فاسق تارك للصلاه ويجي واحد يصلي مكانه. يا ريت انتهى الامر الى ذلك. لا ده بقى في سمسره في الصلاه دلوقتي. زي واحد دلوقتي اشترى حته ارض، واحد سمسار بيشتري ارض، واحد سمسار تاني الارض دي معاه، بيسمسروا مع بعض. ممكن يقول له مثلا هاخد منك مبلغ واسيب لك الارض ديت وانت تاخد مبلغ من صاحب الارض. شفت يعني السمسره؟ بقى في سمسره في الصلاه دلوقتي كما يقول السيستاني. بيقول لك انت ممكن واحد يجي دلوقتي، انا مثلا واحد جه قال لي انا عايز اصلي، عايزك تصلي عن والدي سنتين، فاداني مثلا $1000، فانا قمت واخد مثلا $200 واخدهم في جيبي واروح ادور على واحد تاني يصلي مكان ابوه دوت بالنيابه عني واديله $800، واشوف واحد ثالث واخد $200 اضربهم في جيبي. ولا حول ولا قوه الا بالله. تلاعب السيستاني في الصلاه وتلاعب دين الاماميه في الصلاه. هنشوف الفيديو الثاني معانا دلوقتي، والسمسره في الصلاه من شرح الرساله العلميه للسيستاني على لسان المعمم صباح شبر في برنامج ليتفقهوا في الدين على قناه المعارف. هيا بنا نشاهد هذا الفيديو سويا. الصلاة نفس الوضع إلها. مرة واحد يتفق ويا شخص يقول له أنا أريد أنه كذا سنة يصلى عن ميتي، يقول له خلاص أنت جيب هالمبلغ وبعد ما عليك أنت إن شاء الله راح تصير الصلاة. الحين هو يسويها، يشوف له ناس آخرين من أقاربه من الغرباء يرتبها وياهم، هو يستأجر وناس آخرين يتفق معهم. بالأثناء تجي مسألة، لو فرضنا واحد أخذ مثلا 100 دينار من شخص على أن يصلي، وراح شاف له واحد ثاني قال له أعطيك مثلا 80 ويأخذ 20 النفسه، يصير هالحكي؟ يصير
إذا أدى ولو جزءا بسيطا من العمل، يعني أخذ مثلا سنة صلاة، صلى يوم، صلى صلاة يوم واحد، والبقية اتفق ويا شخص ب80 دينار وحط ال20 دينار بجيبه، هي ال20 دينار مو قيمة صلاة يوم، لكن بالنتيجة أدى جزءا من العمل. خلاص الشيعي دلوقتي يروح يقول للواحد ده انا عايزك تصلي عن والدي او عن ميتي، امي، اختي، زوجتي، زوجاتي، اي شيء، وخد 100 دينار هم هتصلي عنها سنه. يقول له ماشي، ياخد ال100 دينار ويصلي يوم واحد بس، ويقوم واخد نص المبلغ ويروح يشوف واحد تاني فقير ولا حاجه، يقول له تعالى انا عايزك تصلي سنه عن فلانه الفلانيه او فلان الفلاني وخد 500 دينار اهو، وياخد هو 500 تانيين، ويروح يشوف واحد. دين مين ده يا شيعة؟ هل سيدنا علي علمكم ذلك؟ لا ورب الكعبة. هل قالها جعفر الصادق؟ انتوا بتقولوا انتوا على الفقه الجعفري، فقه مين ده؟ من الذي قال بهذا الكلام؟ من أين أتيتم بهذه الضلالات؟ ها هو السيستاني، ما زلنا نقول يا عوام الشيعة هؤلاء دعاة يدعونكم إلى النار، هلموا إلينا ودعوكم من هؤلاء. هؤلاء شوفوا بيكذبوا عليكم، بيضحكوا عليكم من أجل بيدوروا على أي شيء عشان ينصبوا على الشيعي المسكين وياخدوا فلوس. خلاص الشيعي هيصلي ليه؟ طب ما هو معاه فلوس، خليه شغال ووقت الصلاة ما يروحش يصلي ويجمع فلوس، وهيخلي واحد يصلي مكانه، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أيضا من ضلالات السيستاني في موضوع الصلاة، يعني كان في فتوى واحنا قلنا الفتوى دي مكذوبة، وما زلنا بنقول للشيعة هاتوا لنا الفتوى ديت اللي انتم بتقولوا عليها ان هي فتوى السيستاني، ان السيستاني قال السنة انفسنا او انفسنا. انتم بتقولوها يعني واحد شيء يقول لي انفسنا والتاني يقول لا ده السنة انفسنا، ده حاجة مننا، يعني كما تكلمت مع اكثر من شيء يقول السيستاني بيقول ان انتم حاجة مننا انفسنا. طب احنا عايزين الفتوى ديت. واسمعوا السيستاني ماذا يقول. سؤال للسيستاني في موقعه حول الصلاة، واحد بيقول له ما حكم الصلاة مع أبناء العامة جماعة بدون تقية؟ حكم الصلاة مع أهل السنة والجماعة بدون تقية بوضوئهم، هيتوضى زينا، لأن السيستاني احنا يعني لعلنا نتكلم عن الوضوء فيما بعد وضلالات السيستاني في الوضوء، ولا يغسل قدميه، يمسح فقط على قدميه، يعني بدع كثيرة في الوضوء يخالف ما ورد في كتبهم أيضا عن علي رضي الله عنه. حكم الصلاة مع أبناء العامة في جماعة بدون تقية بوضوئهم، وعلى السجاد مع التكفير، التكفير اللي احنا قلنا ان بيضع ايد اليمنى على اليسرى. يقول السيستاني وهل تجب الإعادة مع وجود الوقت أم لا؟ قال لا تصح. السيستاني بيقول لك اللي بيعمل كده الله أكبر ويضع يده اليمنى على اليسرى صلاته باطلة لا تصلح، ولو صلى مع السنة بدون تقية وسجد على السجاد بتاعهم صلاته باطلة، ولو اتوضى بوضوء أهل السنة والجماعة صلاته باطلة. ففين أنفسنا اللي انتوا بتقولوا عليها يا شيعة؟ يعني كفاكم كذب يعني باسم آل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وباسم السيستاني. مسألة طامة أخرى، الله سبحانه وتعالى يقول ولا تزر وازرة وزر أخرى، مفيش حد هيتحاسب عن حد، ولكن في السيستاني طبعا يعلم ان هذا في القرآن الكريم، فلا بد ان هو يشوف أي حاجة علشان يحرف القرآن الكريم ويحرف دين الإسلام كما يعتقد هو. يقول السيستاني سؤال رقم 80 هل تجوز الصلاة خلف ابن الزنا ولو كان عادلا؟ ابن جاء من الحرام بس خرج وكان عادلا صالحا تقيا، فهل تجوز الصلاة خلفه؟ هل تجوز الصلاة خلف ابن الزنا ولو كان عادلا؟ قال السيستاني لا يجوز، لا يجوز الصلاة خلفه، ولا حول ولا قوة إلا بالله. طب ده ذنبه إيه؟ أبوه فعل ذلك أو أمه أخطأت في ذلك، هو ذنبه إيه؟ لا خلاص هذا الرجل من المغضوب عليه عند السيستاني، ولا يجوز الصلاة خلفه ولا تجلس معه ولا تأكل معه، خلاص ما هو لا يجوز الصلاة خلفه لأنه ليس عدل، فهتقعد معه وتجلس معه إزاي؟ ولا حول ولا قوة إلا بالله. السيستاني يعني ننهي بهذه، السيستاني يقول يفتي بقول بحول الله أقوم وأقعد في الصلاة. المسألة رقم 660 يقول وأن يقول حال النهوض بعد التشهد الأول وانت قايم كده من التشهد الأول تقول بحول الله وقوته أقوم وأقعد. بيقول لك كده وانت قايم في الصلاة من التشهد الأول تقوم وانت قايم تقول بحول الله وقوته أقوم وأقعد. هذه ضلالات السيستاني في الصلاة، وهذه بدع وانحرافات السيستاني في الصلاة، ونسأل الله العظيم أن يهدي عوام الشيعة من أيدي هذا المرجع الضال الحي الآن، نسأل الله أن ينقذ عوام الشيعة من أيدي. وفي الختام نوجه التحدي للمرة العاشرة أو التاسعة، نوجه التحدي إلى وكلاء السيستاني وإلى مقلدي السيستاني وإلى طلبة الحوزات سواء في قم أو النجف أو البحرين. نحن نطلبكم على شاشة صفا في سلسلة مناظرات في إثبات إسلام السيستاني.
هل هو مسلم أم أنه على غير دين الإسلام؟ هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.